كنت نزلت فيديو من قيمة أسبوع كده عن موبايل ايفون اكس اس كان جاي لي. وكان العميل ما يعرفش اللي هو موبايل تجميع، والموبايل طلع تجميع. مثبت الفيديو كده عندي على الصفحة، حتى جايب فوق ال10,000 مشاهدة. والناس كتير قوي سألتني ازاي اعرف ان الموبايل ده تجميع ولا مش تجميع. طب هو ده فيديو هيبقى طويل شوية، حاول تسيفه وتعمل شير لكل اصحابك اللي رايحين يشتروا ايفونات، علشان يبقوا واخدين بالهم اذا كان الايفون اللي بيشتروه تجميع ولا مش تجميع، وشرعي ولا مش شرعي. انا هديك مثال بسيط جدا. انا جالي امبارح عميل لسه شاري من مكان مش هينفع ان انا اقول اسمه، شاري 11 برو ماكس و13 برو ماكس، وهو معاه 15 برو ماكس كان عاوز اركب له سكرينه. ال 15 برو ماكس ركبت له سكرينه والدنيا تمام وزي الفل. قال لي اكشف لي على ال 11 برو ماكس وعلى ال 13 برو ماكس. انا اول سؤال سالته له، ال 11 برو ماكس ده بطاريته كام في المية ومساحته كام ومعاه كرتونه ولا لا؟ قال لي ده معاه كرتونه والمساحه بتاعته 128% وبطاريته 100%. هو اول لما قال لي بطاريته 100% انا قلت له الموبايل ده تجميع على طول. طيب وال 13 برو ماكس؟ قال لي برضو نفس الكلام بطاريته 100%. بس في هنا حاجه، في دلوقتي البياعين او المكاتب او المحلات بقوا بيقولوا يا باشا ده ايفون ما اتلمسي، ده مركون بقاله مثلا 3 سنين 4 سنين ما استخدمش، فعشان كده بطاريته لسه 100%. طبعا ما فيش الكلام ده وما فيش الهري ده، وما فيش حاجه اسمها مركون ولا مش مركون. انا حطيت الجهاز على ال3 تولز. طبعا ال3 تولز كده كده كلنا عارفين اللي هو بيبقى فيه لعب وفيه تعديلات بتحصل فيه. لو انت مغير الشاشه او بطاريه او اي قطعه في الجهاز بتقدر اللي انت تسريلها وتبقى موجوده على ال3 تولز اللي هو كل حاجه نورمال، وموجوده على ال3 تولز اللي الجهاز كانه ولا اتشحن ولا حاجه. طبعا الشحن بيتعدل، نسبه البطاريه بتتعدل، كل حاجه بتتعدل. طيب انت بقى تعرف ازاي ان الجهاز ده نسبة الشحن فيه متعدلة، البطارية متعدلة، الجهاز ده ووتر بروف ولا شرعي ولا مش شرعي؟ لان انت كعميل مجرد ما بتشيل الدرج بتاع الخط او المكان اللي بيتحط فيه السيم كارد وبتنفخ فيه، خلاص كده مجرد ما بيعملش معاك اي تسريب في الهواء، يبقى انت كده بالنسبة لك الموبايل ده شرعي ووتر بروف. لا طبعا، انا هقول لك دلوقتي كده كام حاجة تعملها هتحاول تخليك تعرف هو ووتر بروف ولا لا، وتحاول تجرب الجهاز وانت بتشتريه من المحل او المكتب وانت واقف معاه. اول حاجة لازم تبقى عارف ان الجهاز مجرد ما بتشيل السيم كارد وبتنفخ فيه، لازم بتسد السماعات بتاعة المكالمة وبتسد فتحات السبيكر عشان ما يبقاش فيه اي تسريب للهواء يحصل وانت مش واخد بالك، وتظلم المكان اللي بتشتري منه وتبدأ تنفخ فيه. طيب لقيته ووتر بروف ومش عامل اي تسريب في الهواء، تاني حاجة هتعملها عشان تتأكد إذا كان هو ووتر بروف شرعي ولا مش شرعي، مجرد ما بتشيل مكان السيم كارد بتشم مكان السيم كارد. مجرد ما بتشم كده مكان السيم كارد بتحس بريحة غريبة، ريحة سبيرتو، ريحة تينر، ريحة بنزين، مادة عاملة زي الكولا، ريحة غريبة. وده اللي حصل بالفعل وانا بعمل تيست امبارح على الجهازين ال 11 برو ماكس وال 13 برو ماكس. قلت للعميل بص كده شم الريحة، في ريحة غريبة، دي بتبقى ريحة المادة اللي بيلزقوا بيها حوالين الشاشة زي ما انا وريتكم في الفيديو بتاع الايفون اكس اس، علشان خاطر يمنع اي تسريب يحصل. طب افتح انت جهازك كده ال 15 او افتح انا جهازي اللي انا بصور منه دلوقتي ال 13 برو ماكس، مفيش فيه الريحة دي تماما. فمجرد ما بتشم الريحة دي تأكد مليون في المية اللي هو تجميع. طيب تاني حاجة هتتأكد منها، الطبيعي ان الموبايل، يعني حتى شركة ابل اللي بتقول كده، مجرد ما بتشحن معاك 250 شحنة الموبايل بينزل في 4% 5%. طب انت دلوقتي الموبايل ده قعد معاك مثلا سنة، خلال السنة دي 365 يوم المفروض الطبيعي بتاعه ينزل معاك من 6 ل 8%. طيب وانت بقى المكتب بيقول لك ده مركون ومش مركون. انا جيت بعمل تشيك على الايفون 11 برو ماكس على 3 تولز وعلى السيرفر بتاع ابل، مكتوب ان الموبايل من 2019 مفتوح الكرتونة بتاعته ومتاكتف من 2019. طب ازاي يعني كل ده بطارية 100%؟ ازاي الطبيعي بتاعه في خلال السنة دي لو انت حتى بتفتحه تعمل مكالمة وتقفله ما بتستخدموش، هيبقى نزل في كل سنة 5% 6% 7%. ازاي هو لحد دلوقتي اقنعني بطارية 100%؟ طب تعالى لل13 برو ماكس اللي انا كنت بعمل تيست عليه، مفتوح ومن اول سنة 2022 وبطارية برضو 100%. ازاي؟
لو بتعمل والله مكالمة واحدة خلال السنة دي، الموبايل ده هينزل مش اقل من 5% مثلا، 6%، هتبقى 94 البطارية، 92، 93. ازاي هو قاعد سنتين وبطارية 100%؟ دي اول حاجة انت بتعرفها برضو من خلال البطارية متعدلة، البطارية دي مرفوعة، الكلام ده كله هتعرفه من الكلام ده كله. طيب هتيجي بتصور الكاميرا على اي ورقة بيضة، تمسك الكاميرا وتعمل زوم جامد كده، لو هو سيرتين عادي كاميرتين او 3 كاميرات، هتعمل زوم بجميع الزوم من اول 1 اكس لحد فيما فوق على ورقة بيضة او حاجة بيضة، هتشوف في اي بقع سودا ولا لا، عشان تتأكد الكاميرا فيها مشكلة ولا مفيش فيها مشكلة، الاصلي بتاعت الجهاز ولا مش الاصلي. هتمسك فيديو هتزوم بيه كل الزوم وترجع هتشوف الزوم مظبوط ولا لا، في اي مشكله في اي كاميرا فاصله، في اي مشكله في اي زوم سواء اكس 1 اكس 2 اكس 3، في اي مشكله ظاهره قدامك ولا مفيش اي مشكله. تمسك الموبايل وتفتح فيديو الى حد ما 5 دقايق بفلاش، طبعا الموبايل هيسخن معاك سخونيه مش طبيعيه. البطاريه بتاعت الجهاز ده لو مظبوطه ومفيش فيها مشكله هتنزل معاك 2% مثلا ولا حاجه، نزول طبيعي لحد 4%. لو الموبايل ده بطاريته متعدله هتلاقي لو الموبايل نسبه البطاريه بتاعته 80 مثلا في المية، ممكن تنزل معاك فوق ال7 8% مره واحده وانت بتصور فيديو 5 دقايق وبتعمل تيست في المحل او في المكتب اللي انت بتشتري منه الجهاز. هتلاقي البطاريه نزلت كده مره واحده، واعرف ان البطاريه دي متعدله والبطاريه دي فيها مشكله. الكلام ده كله لازم تعمله وانت بتشتري الموبايل من المحل كمبدئيا كده. طبعا هتجرب شبكة عادي، تحط شريحة، تعمل مكالمة، تجرب ال3 مايكات اللي في الجهاز، مايك السبيكر، مايك السماعة، مايك من تحت، المايك بتاع الفيديو، كل ده هتجربه. واتمنى ان انت تنبه كل زمايلك اللي بيشتروا موبايلات ما تفرحوش ان الموبايل مفيش فيه اي سكريتشات ومفيش فيه اي خرابيش وخلاص. لا، انا عندي تشتري موبايل بطاريته قليلة وتستخدمه بايدك انت ويبقى شرعي، ولما بطاريته تقل عن ال70% افتح الجهاز غير له بطاريه عادي، على الاقل اسمك انت اللي عارف الجهاز وانت اللي فاتح الجهاز ومغير له بطاريه، مش الموبايل يبقى تجميع وفي الاخر من غير اي سكراتش وتبقى فرحان. اتمنى اكون حاولت ان انا اساعدكم، وما تنساش طبعا تدعمنا وتعمل فولو، ولو اي سؤال محتاجينه ابعتوا لنا في الكومنتات وان شاء الله هحاول ارد عليكم.